அடுத்ததாக கீதம் செய்வதற்காக நமது ஜேஎம்கே அரபிக் கல்லூரியின் 6ஆம் படிவ மாணவர் தமீமுல் அன்சாரி அவர்களை அழைக்கிறேன். السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا حبيبي يا نبي الله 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 يا شفيع الورى سلام عليك يا نبي الهدى سلام عليك خاتم الأنبياء سلام عليك سيد الأسفياء سلام عليك أحمد ليس مثلك أحد أحمد ليس مثلك أحد مرحبا مرحبا سلام عليك مرحبا مرحبا سلام عليك واجب حبك على المخلوق يا حبيب العلا سلام عليك علم الخلق أشرف شرفاء أفضل الأذكياء سلام عليك كشفت منك ظلمة الظلم كشفت منك ظلمة الظلم أنت بدر الدجى سلام عليك أنت بدر الدجى سلام عليك طالع منك كوكب العرفان أنت شمس الضحى سلام عليك مهبة الوحي منزل القرآن صاحب الاهتداء سلام عليك إنك مقصدي وملجئي إنك مقصدي وملجئي إنك مدعى سلام عليك إنك مدعى سلام عليك مطلبي يا حبيبي ليس سواك أنت مطلوبنا سلام عليك سيدي يا حبيبي مولاي سيدي يا حبيبي مولاي لك روحي فداء سلام عليك لك روحي فداء سلام عليك سيدي يا حبيبي مولاي لك قلبي فداء سلام عليك سيدي يا حبيبي مولاي لك جسمي فداء سلام عليك سيدي يا حبيبي مولاي لك أهلي فداء سلام عليك سيدي يا حبيبي مولاي سيدي يا حبيبي مولاي لك كلنا فداء سلام عليك لك كلنا فداء سلام عليك هذا قول غلامك
العشق منه يا مصطفى سلام عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.